تدخلش، ما تدخلش، ما تدخلش يدك هذه. عادي، قريبنا عندكم ناس قريب، يعطيكم الصحة. مليح. سيد الرئيس، سيد الرئيس، سيد الرئيس، سيد الرئيس. كاين déclaration دوك سيد الرئيس. سيد الرئيس. هنايا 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 سيد الرئيس. سمعت خو. يعطيك الصحة. احنا مع موعد ما جاء في بيان أول نوفمبر وشعار نوفمبر من الشعب وإلى الشعب. حقيقة دائما نتذكروا الوصايا للشهداء، الكلمة الأخيرة تاع كل شهيد يقولوا نتهلاو في الجزائر، نتهلاو في الجزائر، نتهلاو في الجزائر. والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار، وتحيا الجزائر الخالدة. وشكرا.